عليك إذا ما بتروح لعند أبوك، سمعان؟ بغضب عليك. خذها سفرطاس، وديه لأبوك وضل معه وخلص. أنا حكيت مع الشاه بندر، مسافرين على اسطنبول مشان نداوي أبوك هنيك. روحة أبي على اسطنبول كلياتها ما لها طعمة يا ستي. أبي مو مرضان، أبي تعبانة نفسيته، ضميره عم يوجعه. أنت عمل مثل ما عم قلك واترك الباقي علي، أنا بعرف شغلي مع أبوك. افتحوا! منو هدول؟ لك افتحوا! لك افتحوا! لك إذا في رجال بلاد الغنم هلا يا أنت، أنا بعرف شغلي مع هدول الرجال. حلو بحقي ضل قاعد بالبيت مثل الحلمات والزعران رح يكسروا الباب يا ستي. لك شلون بدك تطلع ونحن ما بنعرف مين هدول وشو غرضهم؟ شلون بدك تطلع؟ ببوس ايدك يا ستي، خليني اطلع، ببوس ايدك. ولك على دمي ما بتطلع. يا ستي ببوس ايدك خليني اطلع، وربي هالزعران اللي ما بيعرفوا حرمة البيوت والعب. ورحمة ابي، ورحمة ابي تحت التراب، ما ببل غير ب10 من بيت الغنام بدل ابي اللي قتلتوه غدر. يا عبد الحي يا معطل. لك اترك السكينة، قلت لك على دمي ما بتطلع. انا نمر ابن التنان، واللي ما بيعرفني يسأل عني. انا اللي راح ابي غدر على ايدكم يا اولاد الخسة والنذالة. واذا في رجال ببيت الغنام هلا يطلع يواجهني. لك افتحوا! لك افتحوا! لك اذا كنكم رجال افتحوا! افتحوا! يا معلم عمر، يا معلم عمر، الحق يا معلم عمر، الحق. شو في لك ماجد؟ الحق يا معلم عمر، وفك بيت عمك من بين ايدين بيت الدنان. ابن القتيل جاي وجايب معه شله من اهليته، وجاي ياخذ بتار ابوه وراح يكسروا باب بيت عمك. ورحمة ابي تحت التراب، ما لنا متحركين من هون قبل ما ناخذ بالتار ونخلي الدم للركب. واذا في رجال بيت الغنام يطلع هلا يواجهني. وحرب. لا، انت عم تدق على بيت عمي، وبيت عمي من يوم يوم رجال وراياتهم مرفوعة بيارق، وانا رح خلي راياتكم تحت الصرامي. الرجال ما فيكم يورجيني حاله. لا، احنا رجال من يوم يومنا ولا؟ قرب لك، قرب لك، قرب لك، قرب لك، قرب لك. عمي هم صحيح، قابلنا انا هون يا ستي، يا ابو صحيح، يا ابو صحيح. قرب لك، ارجع، ارجع، ارجع. شوفوا، لا رأفة بميمتك أنا حدشرك هلا وخليك تولي، بس برحمة الأولياء والصالحين. إذا بتعيدها مرة ثانية برجعك محمل على ظهرك، وإذا بتفكر مرة ثانية تأذي حدا من بيت عمي أنت ولا حدا من رفقاتك، بيكون عم تحفر قبرك بإيدك، فهمت؟ قوم لا، قوم قوم، يلا روح ولي، يلا نشوف، يلا. خلصت عمي، خلصت، الله يرضى عليك. تكون يولي هدول صغار هدول، لك ما عاش مين يحط عليك وردة ونحن عايشينك عمي. الدواء دود يا الحمام، الدواء دود.